إذاعك وفي الدنيا أسمك بشنو نقص ومالك في ميوت أبا بشنونا بابك أبو مار أسكن في دير ومع فكنت له ابنا بوقر في ميوت أبا بشنونا كنت كاهن وقر كلا جال الوحبت على إيمانك غاير في ميوت أبا بشنونا سرتك كانت غير انتخبك للكسر العالية في ميوت أبا بشنونة بشدة تعليم الإنجيل فصرت كهن جليل تعليمك في كل ميوت أبا بشنونة في خدمة القداسة في مصر القديمة بيتك حرقوك وجسدك من في ميوت أبا بشنونة حملك المؤمن في سرج الأمين دفنوك في ذاك الحين في ميوت أبا بشنونة يا راهب وناسك عرفت طريق الله دايما في إيديه ماسك في ميوت أبا بشنونة عرض الأشرار عليك تنكر من مات عنك وضعت أمام عيني في ميوت أبا بشنونة في الأرض أنا عايش بي وحياتي من عنده مخلصي فتح لي إيدي في ميوت أبا بشنونة أكملت جهادك ونلت إكليلك اشفع في أولادك في ميوت أبا بشنونة صل لنا نعيش وياك كل أيام غربتنا علشان نفرح في سماك في ميوت أبا بشنونة أمير الشهداء نادك في ماري جرجسهم الخالي كتناول البركة معاك في ميوت أبا بشنونة جد بالبركة يا قديس والمعجزات وياك ذكرك غالي ونفيس في ميوت أبا بشنونة جاك كل من كان تعبان أو من كان في ضيقك فصار الكل بك فرحان في ميوت أبا بشنونة سمع عنك كل الناس في كنيسة ماري جرجس في فم الخالي في ميوت أبا بشنونة ناظرين نهاية سيرتك والرب يقوينا يشملنا ببركتك في ميوت أبا بشنونة بصلوات أبينا البر البابا أم بشنودة بطرتنا المختار في ميوت أبا بشنونة تفسير اسمك في أفواه كل المؤمنين الكل يقولون يا إله أبا بشنونة.